بالنسبه للفرتبرال كولم او الباك، انا عندي الفرتبرال كولم ده فيه كيرفيتشرز. هذه الكيرفيتشرز دهيت نورمالي موجوده كيرفيتشرز. هبص الاقي في السيرفايكال ريجون بلاقي كونفكس انتيريور، بلاقي في الثوراسيك ريجون بلاقي كونفكس بوستيريورلي او كونكيف انتيريور. في اللمبر ريجون بلاقي نورمالي كونفكس انتيريورلي. في السيكرم بلاقي كونكيف انتيريورلي او كونفكس بوستيريور. انا عندي 5 سيرفايكال فيرتبرا، عندي 12 ثوراسيك فيرتبرا، عندي 5 لمبر فيرتبرا، عندي 5 سيكرم فيرتبرا، والمفروض عندي كمان 5 اوكسجين. لكن في ناس يقول لك لا دول 4، وفي ناس يقول لك لا دول 2، لكن ايه 5. وفي ناس يقول لك هم كلهم 33. it doesn't matter، لأن الأكسجين بيبقوا amalgamated together. ما تقدريش تقولي هل هم 5 ولا هم 4 ولا هم 2. ده النمبر بتاع الفيرتبرا، وده النورمال كيرفيتشر الموجودة في الايه؟ الفيرتبرا كولم. نورمالي في الانترادراين لايف بلاقي الشايلد في 1 كيرفيتشر اونلي، وهذا الكيرفيتشر ده هو بيبقى كونكيف انتيريور. الفيرتبرا كولم 1 كيرفيتشر كونكيف انتيريورلي. عند الشهر الثاني او الشهر الرابع this neonate will start to raise his head. ابص الاقيه هو نايم بيرفع راسه. to raise his head. اول ما بيعمل ريزنج للهيد ابص الاقي السيرفايكال ريجون بقت كونفكس فورورد، وبقيت الفيرتبرال كولم كونكيف زي ما هو. طلعت السيرفايكال كيرفيتشر which convex anteriorly عند الشهر الثالث او الرابع. عند نهايه السنه الاولانيه الانفانت will start to sit or stand، يحاول يقف. اول ما يسيت or stand السيرفايكال اتكونت اوريدي، وادي الثوراسيك تبدا اللمبر كونفكسي تظهر. هنا هو عند 1 year تقريبا when the child sits or stands تبدأ تتكون اللمبر كونفكسي الموجودة وتستمر forever. تستمر forever whatever and however وسوزان وبيفوز. يعني دي كلها كلمات المفروض تعرفوها. عشان ايه؟ ملوش اي لازمه بس تعرفوه. طيب ده كلام لغايه دلوقتي ماشي سليم. انتوا خدتوا الايه؟ الثوراسيك فيرتبرا سنه ثانيه صح؟ خدتوا اللمبر فيرتبرا سنه ثانيه. هنتك على الثوراسيك فيرتبرا. الثوراسيك فيرتبرا انا عندي 7. هلاقي كاركترستيك لهذه الثوراسيك فيرتبرا. ايه؟ هلاقي السمول بودي بتاعها، والاقي لها بيديكل اهي، والبيديكل بتديني ترانسفيرس بروسيس باي فوركن، وبعدين اللامينا اهي. اللامينا بتديني السباين، والسباين يوجوالي اولسو باي فوركن، وادي لامينا الناحيه الثانيه،
والترانسفيرس بروسيس بتاع الناحيه الثانيه، وادي البيديكل بتاع الناحيه الثانيه، وادي الترانسفيرس. ده طويل شويه لكن مش مشكله. كاركترستيك لهذا السيرفيكال فيرتبرا، انتوا عارفين ده الجزء بتاعها، وده هي بيسموها البيديكل، الحته دي، وبعدين ده ترانسفيرس بروسيس، والحته دي بيسموها اللامينا بتاعت الفرتبرا عموما، وده اللي ورا بيسموه السباين. تمام. كاركترستيك ان الترانسفيرس بروسيس بيبقى فيه فورامين. هذا الفورامين اسمه فورامين ايه؟ ترانسفيرسوريوم. فورامين ترانسفيرسوريوم، وهذا الفورامين ترانسفيرسوريوم ترانسميت الفرتبرال ارتري. داخل جواه الفرتبرال ارتري والفرتبرال فين. دي اول حاجه. ولذلك لو قال لي عيان عنده 55 مش عارف سنه وخد تروما وحصل فراكشر في الترانسفيرس بروسيس وذيرز ابلسيتنج هيماتوما. بالسيتنج يعني تنبض. بالسيتنج هيماتوما معناها ان في ارتري اتقطع طالما بالسيتنج، ويبقى القطع هيبقى في مين؟ في الفرتبرال ارتري. بالسيتنج هيماتوما نتيجه فراكشر للترانسفيرس بروسيس of cervical vertebra. The source is the vertebral artery لأنه ماشي جوه. طيب ادي أول حاجة. الحاجة الثانية، لو شفت أول vertebra اللي هي الأطلس هلاقي عاملة زي الحلقة بالظبط. وحلاقي في لاترال ماسل اهو، ولاترال ماسل اهوت، وعلى اللاترال ماس في ارتيكولار سيرفيس. هذا الارتيكولار سيرفيس اهو ارتيكوليت مع الكوندايلز بتاع الاوكسيبيتال بون في البيز اوف ذا سكال على جانبي الفورامين ماجنم، لان دي اول فيرتبرا. فتارتيكوليت مع الكوندايلز، الاوكسيبيتال كوندايلز اللي موجوده في البيز على جانبي الفورامين ماجنم، وتعمل لي جوينت اسمها الاطلانتو اوكسيبيتال جوينت. تمام. وبعدين لها ترانسفيرس بروسيس في فورامين ترانسفيرسوريوم. فورامين ترانسفيرسوريوم يدخل فيه ايضا الفرتبرال فيسلز، vertebral artery. هبص الاقي هذه الفرتبرا لها anterior arch صغير، ولها posterior arch طويل شويه. ده الانتيريور ارش وده البوستيريور ارش بتاعه. تمام. على الانتيريور ارش ده هو من جوه فيه فاسد بتاعه، حته داخله لجوه بتاعه، ارتيكولار فاسد. هذه الارتيكولار فاسد ده هي بتارتيكوليت مع جزء من العظمه اللي طالع من تحت. في بروسيس طالع من تحت بيسموه الدنس بتاع الاكسس اللي هي العظمه الفرتبرا اللي تحتيها، ويعمل لي جوينت اللي اسمها اطلانتو اكسيال جوينت. اطلانتو اكسيال جوينت لانها ما بين الاكسس والاطلس. هذه الجوينت ده هي بيبقى محطوط قدامها ليجامنت، وهنا هوت الفرتبرال كانال والسباينال كورد والمننجيز وايه واللي انتوا عارفينه كله. هذا الليجامنت ده هو اسمه ترانسفيرس ليجامنت اوف ذا اطلس. تمام.
هذا الليجمنت سبورت الدنس. الدنس ده عباره عن بروسيس جاي من الفرتبرال اللي تحتها كده اهو، الفرتبرال اللي تحتها كده اهو، وادي البودي بتاعها والترانسفيرس بروسيس بتاعها اهو من الناحيه دي ومن الناحيه الثانيه، وادي الفرتبرال كانال، وادي الدنس اهو اللي طالع فوق، والاطلس هنا اهو، والدنس ده هو بيارتكوليت مع الانتيريور ارش بتاع الاطلس عند الاطلانتو اكسيال جوينت supported بهذا الليجمنت transverse ligament of the atlas. فيها مشكلة؟ مفيهاش مشكلة. ليه مفيهاش مشكلة؟ نفترض إن في واحد عنده مش عارف 55 سنة وخبطته عربية وإيه واتعور وحصل رابشر للترانسفيرس ليجمنت اوف ذا اطلس. يحصل إيه؟ هيدخل على الدنس ده هو خلاص بقى حر مفيش حاجة سنداه، هيجي داخل على مين؟ على السباينال كورد ويعمل لي سباينال كورد انجري. ولذلك اللي بروتكت اجينست ان الدنس can injure the spinal cord is the presence of the transverse ligament of the atlas. لو عيان خدوا الحاسة وبعدين حصل ان بعد الحاسة بيعملوا اكزامينشن لو عنده كوادريبليجيا مع fracture of the dens. كوادريبليجيا لان خلاص ده فوق خالص، لو ضرب السباينال كورد مش هيعمل لي مونوبليجيا ولا هيميبليجيا، ده الاربعه هيتضربوا كوادريبليجيا. وفي فراكشر في الدنس ده انديكيت مين الرابشر كمان؟ الليجمنت. وده يجي لي السؤال which of the following مش عارف ligaments is expected to be also ruptured. مش عارف transverse ايه ده الليجمنت، ايه ده الليجمنت، دول الليجمنت، ودول الصناعه، ودول الزراعه، والراجل ايه مش اصلحها. تمام. فلا انسى هذه النقطه ايضا ان الرابشر والترانسفيرس ليجمنت في اي حادثه يعمل لي كوادريبليجيا ممكن، لان الدنس هيبقى فري، كان ويل كومبريس the spinal cord leading to quadriplegia. ادي تاني نقطه محترمه لازم اعرفها في الانجري بتاع هذا الايه؟ الفرتبرا. كمان اللي اعرفه كمان ان عند الاطلانتو اكسيال جوينت دهيت بيحصل فيه الروتيشن. الروتيشن اوف ذا هيد بيحصل عند الاطلانتو اكسيال جوينت، لان دي عامله زي البريمه بتلف بيفوت. فعشان كده بيحصل عند مين اللي بيعمل الروتيشن؟ الستيرنوماستويد ماسل one side زائد السبلينيوس of the opposite side. يعني لو انا عايز الف راسي من ناحيه الشمال هاجي الستيرنوماستويد اليمين هتكون جاب، والسبلينيوس ماسل من الناحيه الثانيه هتشدها كمان. بيحصل روتيشن of the head to the opposite side. لكن لو الستيرنوماستويد دي والستيرنوماستويد دي كونتراكت مع بعضهم يعملوا فليكشن of the head. Flexion of the head usually occurs at this joint. هنا بيحصل flexion, extension, no rotation. لكن هنا اساسا الروتيشن بتاع الهيد. تمام. الفليكشن بتاع الهيد الستيرنوماستويد ماسل الاثنين يعملوا لو كونتراكت بوث ستيرنوماستويد ماسل. الاكسنسورز بتوع الفرتبرال كولم من ورا وبيسموها من جنرال كده هو اريكتور سبايني ماسل. هي مجموعه ماسلز يعني على جانبي الفرتبرال كولم من الباك كله
بيسموها اريكتور، دول مسؤولين عن الاكستنشن اوف النك او الاكستنشن اوف اللمبر او الاكستنشن اوف ثوراسيك. اي اكستنشن للفرتبرال كولم is produced by the erector spinae muscle. erector spinae muscle. تمام. ده تمام. طيب بالنسبه لهذا الايه السكند ده هلاقي فيها الدنس كده اهو، والاقي فيه ترانسفيرسال بروسيس ايضا، والاقي لها بودي، والاقي ترانسفيرسال بروسيس، والاقي بودي، وادي الدنس طالع لفوق، وقدام هذا البودي ده هو بلاقي الفرتبرال كانال، وهنا في فورامين ترانسفيرسوريوم، وهنا في فورامين ترانسفيرسوريوم. الدنس ده هو البودي بتاع السيرفايكال، الفيرست سيرفايكال. عشان كده الفيرست سيرفايكال ملهاش بودي، لأن البودي بتاعها لحم معاه وعمل لي الدنس. هذا الدنس ده راكب هنا اهو. في ليجامنت، ايبيكال ليجامنت من الايبكس بتاعته للفورامين ماجنم بيسموه ايبيكال ليجامنت. في من اللاترال سايد ده للكوندايلز، اوكسيبيتال كوندايلز بيسموه ايلار ليجامنت. وفي ليجامنت جاي من الفرتبرا ورايح للفورامين ماجنم بيسموه فيكتوريال ليجامنت. دول كلها ليجامنت اتاتشد للاكسس ايبيكال ايلار فيكتوريال. لكن the most serious فيهم اللي هو الكروشيت ليجامنت. الكروشيت ليجامنت، كروشيت يعني عامل ايه؟ زي الصليب. ده الفورامين ماجنم اهو، وادي الاطلس اهي، وادي الاكسس تحتها اهي. مش هدخلهم في بعض عشان ما ايه ما يعملوش مشكله. انا شايف انكم غير ملتزمين تماما. انا شايف 3/4 بيتكلموا مع بعض، شايف 3/4 بيبتسموا جدا. شايف This is a bad sign. انا شايف انا شايف واللي بشوفه واحساسي لا يتكذب ابدا تحت اي ظرف. اي كروشيت ليجمنت الدنس هنا اهو، بس انا منزله تحت عشان ما يركبوش مع بعض، لكن الدنس هنا اهو. والبودي بتاعه كده اهو، وترانسفيرس بروسيس هنا زي دي، وترانسفيرس بروسيس هنا زي دي، وادي الاكسس اهي، والدنس ارتكوليتنج مع الانتيريور ارش بتاع الاطلس ويعملوا اطلانتو اكسيال جامب. في ليجامنت زي ما قلت لكم الترانسفيرس ليجامنت كده اهو، ده سبورتنج الدنس بوستيريورلي. وفي ايضا ليجامنت جاي من البيديكل بتاعت هذه الفرتبرا وطالع لفوق للفورامين ماجنم وعامل لي كروس ليجامنت. هذا الليجامنت اسمه كروشيه ليجامنت.
لان ليه عامل زي الكروس، زي الصليب. هذا الكروشيه ليجامنت سبورت الدنس in its position. Very important support. هذا الكروشيه ليجامنت يتعور لو البيديكل بتاعت الاكسس دي حصل لها فراكشر. البيديكل، وانا قلت لكم البيديكل انتوا عارفين مكانها. البيديكل اللي هي ما بين البودي وترانسفيرس بروسيس، لكن دي اللامينا. ففراكشر للبيديكل indicate destruction cruciate ligament. It dense will be not in its position. It can compress also the spinal cord, leading to quadriplegia. دي حاجة لازم تتعرف. الكلام ده كله مهم لأن في أسئلة كلها. مش بقول حاسة وفراكشر إلا لما يكون وراها سؤال. مش هضيع وقتكم في كلام فاضي. تدخل معكم كده. لازم أعرف مين الترانسفيرس ليجامنت ده ومين الكروشيت ليجامنت ده، والكروشيت ليجامنت هيتضرب لو البيديكل اتكسرت، ولو حصل إن ترانسفيرس ليجامنت أيضا اتضرب الدنس والكمبريس سباينال كورد وهيديني كوادري بليجيا. كوادري بليجيا. طيب ايه الجوينتس اللي ما بين الفرتبرا؟ اي فيرتبرا بقى؟ ادي فيرتبرا اهي، واللي فيها انفيريور نوتش كده اهو، وادي الابر بوردر بتاع الفرتبرا، يبقى فيه سوبيريور نوتش كده اهو، وده الايه؟ السباين. الفرتبرا اللي تحتيها اهي، وادي سوبيريور نوتش بتاعها، وادي ترانسفيرس بروسيس بتاعها، السباين بتاعها، وادي الانفيريور نوتش بتاعتها، وادي ترانسفيرس بروسيس بتاعها. وفي جوينتس ما بين هنا اهوت الابر هنا اهوت وفي اللور ده، هنا بيبقى فيه بروسيس سوبيريور ارتيكولار بروسيس، وفي نازل من فوق هنا اهوت انفيريور ارتيكولار بروسيس، وهكذا برضه من فوق. الجوينتس اللي ما بين الفرتبرا، the most important joint اللي ما بينهم اللي هي الديسك، الانترفرتبرال ديسك، واحنا سميناها secondary cartilaginous joint intervertebral disc. وزي ما انتم عارفين ان الديسك ده عباره عن فايبرس تيشو في البريفري بيسموه انيولاس فايبروزس، وفي جيلاتينس ماتيريال انسايد بيسموها نيوكليوس فالبوزس، ودي انيولاس فايبروزس. ده الديسك، وهذا الديسك شوك ابزوربشن بيابزورب الشوك نتيجه التروما. واحد وقع، واحد اتخبط، الفرتبرال كولوم اتضرب، الوزن بتاع الجسم عليه، كل ده بيتحمله الديسك. الديسك ده بيمثل 1/4 of the total length of the vertebral column. ربع اللينس of the vertebral column intervertebral discs. هذه الانترفرتبرال ديسك دهيت اساسا موجود فيها المين كونتنت بتاعتها ووتر. طبعا في انذر، في كولاجينوس فايبرز، في ماتريكس، في، لكن اللي يهمني كله ان الميجر كونتنت of the intervertebral disc nucleus bulbosus دهيت ووتر. عشان كده في الالدرلي بيشنت ببص الاقي الوتر ده بيقل، فبيحصل فيه degenerative changes في الديسك في الالدرلي بيرسونز. الالدرلي بيرسونز
as a deterioration نتيجة decrease the water content of the disc due to aging. ويعرض العيان ان يجيله ديسك كولابس، يعرض على ان ينزلق الفرتبرا زي ما هقول لكم بعد كده. في ايضا في جوينت ما بين السوبيريور ارتيكولار فاسد ده والانفيريور ارتيكولار، السوبيريور ارتيكولار فاسد بتاع ده والانفيريور بتاع دي، ساينوفيال جوينت، وبرضه اللي تحتها دي الانفيريور بتاع دي مع السوبيريور بتاع دي، ساينوفيال جوينتس ما بين الفرتبرا. ما بين الفرتبرا. الليجامنتس اللي موجوده ادي فيرتبرا اهي، وادي البيديكل بتاعتها اهي، الترانسفيرس بروسيس اهو، وادي اللامينا اهي، وادي السباين اهو، ودي لامينا الناحيه الثانيه اهي، والترانسفيرس بروسيس اهو، وادي البيديكل اهي. وهنا هو الفرتبرال كانال او الفرتبرال فرامل، ويوجد فيه المننجيز سراوندينج الايه؟ السباينال ايه؟ السباينال كورد. سباينال تمام. ده تمام. في ليجامنتس ما بين الفرتبرا دي، ادي السباين بتاع ده والسباين بتاع ده، ما بين التب بتاع السباين ده وبتاع السباين ده في ليجامنت اسمه سوبرا سباينس ليجامنت. ده ما بين التبس اوف ذا ادجيسنت فيرتبرا، لكن ما بين السباين، بقيه السباين وبقيه السباين الثاني في ده سوبرا سباينس، لكن ده انتر سباينس ليجامنت. انتر سباينس ليجامنت. دي اللامينا، وادي لامينا، دي كلها لامينا. ما بينها وما بين اللامينا اللي تحتيها في ليجامنت. في ليجامنت من اللامينا دي لللامينا اللي تحتيها. هذا الليجامنت بيبان هنا اهو، لان هنا مكان اللامينا. هذا الليجامنت ده هو بيسموه ليجامنتم فلاتا. هذا الليجامنت انتم متخيلينه؟ الفرتبرا اللي تحتيه لها لامينا ايضا، ما بين الاثنين لامينا الليجامنتم فلاتا. فالليجامنتم فلاتا سراوند الفرتبرا الكانال. ادي الفرتبرا الكانال اهي، وهو سراوند من حواليه، والفرتبرا الكانال في النص والسباينال كورد في النص. في ساعات بيحصل حاجه اسمها ستينوزس للفرتبرال كانال او الفرتبرال فرامل. يبقى انت عنده ستينوزس في الفرتبرال كانال. هذا الاستينوز في الفرتبرال كانال ده هو نتيجه هايبرتروفي للليجامنت مين؟ ليجامنت الفلاتا، لانه هو اللي سراوند الفورامين ده. فلما يحصل له هايبرتروفي هيدخل، فالقناه هتضيق. ولذلك لما يحصل في سباينال كانال ستينوزس تعرف ان الليجامنت which is responsible about that stenosis is ligamentum flata. ligamentum flata. دكتور هي نازله على تحت ولا مع البادي؟ لا نازله على تحت، يعني انا حلقه في ادي الفيديكل اهي، لامينا اهي، واللامينا اللي تحتها اهي، الفرتبرا اللي تحتيه نازل من هنا لهنا. من اللامينا للامينا، ملوش دعوه بالبودي خالص، ده من الخلف. البودي هنا بتاع دي اهو، ترانسفيرس بتاعها اهو، والفيديكل بتاعتها من قدام، ودي برضه البودي بتاعتها والترانسفيرس بروسيس. لكن اللامينا اللي من ورا والسباين هنا من ورا، والسباين هنا من ورا، ما بين الاثنين لامينا الليجامنتم فلاتا. فاهم حاجه؟ هذا الليجامنتم فلاتا لما حصل له هايبرتروفي او سيكنينج
يعمل stenosis of the vertebral canal. Stenosis of the vertebral canal, it means hypertrophy of ligamentum flava. لأن هو اللي surround هذه الفرتبرال canal. ثانيا ما بين الترانسفيرس بروسيس ده والترانسفيرس بروسيس بتاع الفرتبرال تحتها في another ligament اسمه انتر ترانسفيرس ligament. انتر ترانسفيرس ligament. يبقى انا عندي سوبرا سباينس ليجامنت، انتر سباينس ليجامنت، ليجامنتم فلافا اللي هو سراوند الكنال، ليجامنتم فلافا. عندي an important ligament which covers the anterior surface بتاع الفرتبرال كولم واتاتشد للبوديس واتاتشد للانترفرتبرال ديسك. هذا الليجامنت اسمه الانتيريور longitudinal ligament. ده اتاتشد للبودي واتاتشد للديسك وسترونج ليجامنت، فيري سترونج ليجامنت. وفي another ligament اتاتشد للبوستيريور سيرفيس. هذا الليجامنت دوت ماشي ورا الفرتبرا، لكن هذا الليجامنت از نوت اتاتشد للبودي لكن اتاتشد تو ذا انترفرتبرال ديسك وماشي ورا الفرتبرا، اتاتشد للانترفرتبرال ديسك لكن مش اتاتشد للبودي بتاعت الفرتبرا. الديسك هنا اهو ماسك في الديسك لكن is not attached to the body of the vertebra. is not attached. هذا ده بيسموه anterior longitudinal ligament، ده بيسموه posterior longitudinal ligament. ده أقل ضعفا قوة من ده، لكن هذا الليجمنت not attached للبودي بتاع الفرتبرا من الخلف. حد يعرف ليه؟ ايه؟ عشان ايه؟ عشان ايه؟ مش تعرفوه؟ ليه بقى مش تعرفوها ليه؟ لأن لو أنا عندي دي الفرتبرا أهي، الفرتبرال فين اللي بيداخل بيدرين الفرتبرا داخلها من البوستيريور سيرفيس من اهو. هذا الفين بيسموه بيزي فيرتبرال فين، داخل بيدرين البودي وطالع من البوستيريور سيرفيس. فلو لزق في البودي الفين هيطلع ازاي؟ ثانيا ما بين الليجامنت ده ومن البودي في بليكسس اوف فينز اللي هي الانترنال فيرتبرال بليكسس اوف فينز. يبقى لازم في سبيس ما بين البوستيريور والفيرتبرال عشان البيزي فيرتبرال فين ده. حتى لو شفت اي فيرتبرا هتلاقي البوستيريور سيرفيس بتاعها في فتحه، في خرم كده، في حته داخله جوه. ده مكان دخول البيزي فيرتبرال فين او طلوع. وعشان كده لو حصل ميتاسيسز في السباينال كورد في الفرتبرال كولم، هذه الميتاسيسز بتوصل عن طريق هذا البيزي فيرتبرال فين وتروح للفرتبرا ويحصل كولابس للفرتبرا. كولابس، تنهار، كلها دامج وتديني فيري سيفير بين نتيجه الكولابس ده. واعمل لها اكس راي الاقي فيه فيرتبرا كولابس. دي ميتاسيس عن طريق البيزي فيرتبرال فين لان يروح للبودي، دامج للبودي، دامج للبودي، كولابس اوف ذا فيرتبرا. ودي كاركترستيك للميتاسيس، مالجنت ميتاسيس. مالجنت ايه؟ ميتاسيس. تمام. ايه؟ قلت ايه؟ من اي اورجن؟
هو في اورجنز مشهوره تبعت للبونز بروستاتيك وكلها تقريبا فيها بي. بروستاتيك البروستات ادي واحده كمان. البريست كارسنوما، وبعدين الهايبر نفروما بس اللي بيه في النص. الهايبر نفروما ده تيومر بتاع الكدني. دي الرينا سيل كارسنوما بيسموها هايبر فيها بي ايضا هايبر نفروما. بابيلاري كارسنوما بتاعت الثيرويد جلاند، كانسر ثيرويد جلاند كان ايه؟ بيبعت للبونز كاركترستيك ايضا ليه. في كمان مالتيبل مايلوما، مالتيبل دي كلها بتاعت البلمونري. برونكوجينيك كارسنوما تبعت للبون، هتلاقيهم فيهم بيه كلهم. دي الكومن تيومرز اللي بيبعت للبون ميتاستاسيس. برونكوجينيك كارسنوما، بريست كارسنوما is very common، بروستاتيك كارسنوما، بابيلاري كارسنوما بتاع الثيرويد جلاند، هايبر نفروما اللي هي الرينا سيل كارسنوما. كل ده كله بيبعت ميتاستاسيس للبونز. وتلاقي عيان suddenly fracture وسيفير باك بين، اكس راي كولابس الاثنين 3 فيرتبرا او 2 فيرتبرا ميتاستاسيس. عيان عندها كانسر بريست سيفير باك بين لازم اشوف تكون ميتاستاسيس وعملت كولابس وعملت كومبريشن على نيرف ادتني سيفير باك بين. ده نتيجه البيزي فيرتبرا بين ده. تمام. لو انا عملت هايبر اكستنشن للفيرتبرال كولم بتاعي، عملت هايبر اكستنشن مين اللي هيتعور؟ الانتيريور كورشيت، الانتيريور ليجمنت، لان هو اللي هيتشد وهيتشد اكبر شد، ولذلك هايبر اكستنشن للنك كان دامج الانتيريور لونجيتيودنال ليجمنت. انما الباقيين هيقربوا من بعض مش هعملهم ستريتش، لكن اللي هيحصل له ستريتش الانتيريور الكورشيت، الانتيريور كورشيت الانتيريور لونجيتيودنال ليجمنت. طيب sometimes ببص الاقي ايه؟ بلاقي عندي عيان السيرفايكال كيرف اهو او كيرفيتشر، والاقي الثوراسيك مور ديب ثوراسيك كيرفيتشر exaggerated concavity او in the thoracic region. لما الاقي المنظر ده هو دي بيسموها ايه؟ كايفوزس. والكايفوز اكتر في الثوراسيك ريجن. في الثوراسيك ريجن ابص الاقي واحده كبيره في السن بالذات الفيميل، وكبيره في السن مثلا عندها 80 سنه، ابص الاقي ماشيه ومنطقيه كده. ليه؟ لان في كايفوزس. ما هو سبب الكايفوزس؟ هذه العيانه دهية عندها اوستيوبروزس. فلما يحصل اوستيوبروزس يحصل كولابس للفرتبرا دهية، بدل ما هي بس كده تبقى ويدج شيب كده، واللي تحتها ويدج شيب كده. ابص الاقي الفرتبرا الكولم زاد الكونكافيتي بتاعته في الثوراسيك ريجن، وذلك الاوستيوبروزس يؤدي لكولابس للفرتبرا نتيجه الكالسيوم اللي هيقل فيه ويعمل لي كايفوزس. كايفوزس ايضا احد اسباب الكايفوزس التي بي، تيوبركلوزس. التيوبركلوزس ايضا بيوصل للفرتبرا عن طريق البيزي فيرتبرال فين، ويدخل جوه الفرتبرا وياكلها ويحصل كولابس للفرتبرا. الاثنين دول يعملوا كولابس ويدج شيب للفرتبرا يبقى كده.
بدل ما هي كده اهو البودي بتاعها كولابس. طالما كولابس مع اللي تحتيه هيزود الكونكيفيتي اوف ذا ثوراسيك ريجن، وذلك لو لقيت تي بي في الكيس اعرف التي بي اعرف ان وراه كيفوزس. لو قال لي اللي فوق اعرف ان وراه كيفوزس. اوستيوبروزس وجاي ديفورمتي اللي موجود اعرف ان وراه ايضا كيفوزس. دول الاثنين كاركترستيك بهذا الكيفوزس بالذات بايه؟ لو واحد عنده تيوبركلس ديزيز او عنده اوستيوبروتيك ديزيز، خاصه لو فيميل والالترلي فيميل. تمام. بلاش كده. انا لقيت واحده عندها فيسيولوجيكال انكريز الكونفكس بتاعت اللامبر ريجون ده. يعني اللامبر ريجون ده دي هنخليها طبيعيه تاني عشان دي ما فيهاش مشكله كده اهو. لكن اللي هي مور كونفكس لو مور كونفكس انتيريور دي بسميها ايه؟ بسميها ايه؟ لوردوزس. عندها لامبر لوردوزس. ولو في اللامبر بسميها لامبر، واللامبر ذا كومنست يحصل لها. امتى يحصل لامبر لوردوزس فيسيولوجيكالي؟ اللامبر لوردوزس بيحصل ان الفرتبرال كولم ده بيطلع لقدام عشان يشيل الويت بتاع الابدومينال كونتنت. يعني لو لقيت واحده بريجننت، لو شفت اي واحده بريجننت خاصه في السيرف ترايمستر تبص لها كده اهو، وتلاقي لو بصيت لظهرها هتلاقي داخل لفوق indicating lumbar lordosis عشان تشيل هذا اللي جوه. وبص هي ماشيه كده اهو. ده this lumbar lordosis في عشان تسبورت الويت بتاع الابدومينال كونتنت. واحد عنده اسايتس، واحد عنده ابدومينال تيومر، هتلاقي برضه اللامبر لوردوس عشان يشيل الويت اوف ذا ابدومينال كونتنت اوف ذا ابدومينال كونتنت. لكن لو انا بصيت على ظهر عيان المفروض الفرتبرال كولم بلاقي في الميدل لاين تقريبا. لو لقيت ان الفرتبرال كولم ده هو ديفييتد تو وان سايد كده اهو، ده اسمه ايه بقى؟ ايه؟ سكوليوزس. سكوليوزس. السكوليوزس ده هي كاركترستيك ليها ان عارفين الفرتبرال كولم وعارفين الفرتبرا بتتكون من ايه؟ ميزوديرم، البرا اكزيال الميزوديرم. لو هذه الفرتبرا ده هي ما اتكونتش، لا اتكونت نصها بس اللي هي هيمي فيرتبرا. لو هيمي فيرتبرا ده هي ابص الاقي الفرتبرال كولم بيتجه تو وان سايد نتيجه هيمي فيرتبرا. الفرتبرا ما اتكونتش كلها، اتكون نصها بس نتيجه كونجينيتال انومالي في الفورميشن بتاع الفرتبرا من البرا اكسيال ميزوديرم، بيسموها هيمي فيرتبرا. ده it will lead to scoliosis, congenital scoliosis، يعني العيان مولود بيه congenital. ودايما الكونجنتال سكوليوزس ده هو بيبقى معاه other congenital anomalies، بالذات الهارت ديزيز. الاقي معاه هارت ديزيز، يعني الاقي كونجنتال سكوليوزس هارت ديزيز، عشان البيجيننج اوف فورميشن اوف ذا هارت والفورميشن اوف ذا vertebra occur at the same time. At the same time. The beginning of formation of the heart والvertebra occur at the same. عشان كده الاقي congenital anomalies كتيرة، من ضمنها الهارت. الهارت is very common في scoliosis. الاقي scoliosis ومعاه congenital heart disease. valve, septum,
اي حاجه. كارفويسز لما يكون في كونفستيف بالصوت ما حتسبب شيء للأذن اللي قدامها. ايه؟ الكارفويسز لما يكون في كونفستيف في الصوت ما حتسوي شيء للأذن اللي قدامها. طبعا هتسوي. الاردوس اصلا لو الاردوس لقدام هتضغط على الفرتبرا اللي قدام. ثانيا الكارفوس ده هو هيعمل له مشاكل كبيره جدا، اقصاها سايكولوجيكال. يعني تخيل واحد عيان نايم ماشي كده هو في الشارع، فنفسيا بيبقى منحط. دي اهم حاجه. سيبك انت ان ايه هيأثر على الموفمنت بتاعت الهيب، ولا في بين في الهيب والنين، ولا يبين في الفرتبرال كولم نتيجه الديفورمتي اللي موجوده. ده كل البين ده كله ممكن يتحمله، لكن لا يتحمل منظره وهو ماشي تاني ظهره في الشارع وسط الناس. سايكولوجيكال تروما فيري سيفير. ولا انت عارف سيفير ولا انت عارف حاجه؟ تقول لي خلاص كده. طيب لو بصيت للفرتبرال كانال، ادي الفرتبرا اهي، البودي بتاعها اهو، وهنا هو ادي البيديكال اهي، وادي الترانسفيرس بروسيس اهو، وادي اللامينا اهي، وادي السباين اهو، وادي اللامينا الثانيه ترانسفيرس بروسيس بيديكال لامينا اهي، وادي الفرتبرال كولم اهو. يبقى دي كده اهو. انتوا عارفين السباينال نيرف بيطلع بكام روت؟ ب2 روت. في من سنسوري روت اللي هو بيطلع من الايه؟ او بيدخل فيه في الايه؟ في البوستيريور كورد. وموتور روت بيطلع من الانتيريور كورد، والاثنين عند الانترفيرتبرال فرامين ده اهو بيعملوا لي سباينال نيرف. والسباينال نيرف بيطلع من الانترفيرتبرال فرامين ويطالع يدي انتيريور ديفيجن او انتيريور برايمري ريمارك وسوبر برايمري وانتيريور برايمري ريمارك. طيب لو انا عندي انترفيرتبرال ديسك، انا هشيل ده اهو واحط الديسك اللي هو ما بين ده انيولوس فايبروس اهو ونيوكليوس فالبوزس في النص. نتيجة تروما، نتيجة هيفي ويت واحد شايله، نتيجة ديجنراتيف تشينجز في الديسك، هبص الاقي البريشر جوه الديسك يزيد، فهلاقي الديسك ده هو يجي قاطع الانيولوس فايبروزس ويجي باظظ تاني. حاجة من اتنين، يا يبص من السنترال ده اهي، يا يبص من اللاترال ده اهي. حسب الحته اللي بتتقطع. يوجوالي من اللاترال ده اهي، لأن قدامه هنا هو في البوستيريور لونجيتيودنال ليجمنت، فالبوستيريور لونجيتيودنال ليجمنت يوجوالي بيريزيست السنترال بروتروجن. ده سنترال بروتروجن للديسك، لكن ده لاترال بروتروجن للديسك. وذلك اللاترال بروتروجن للديسك از كومن. الاقي النيوكليوس فالبوزس دهيت قطعت الانيولوس فالبروس وجت باظه لقدام كده اهو. بتضغط على مين؟ على النيرف روت. ولذلك اول مانيفستيشن بين، وهذا البين ريبيكولار بين، يعني ليه ديستريبيوشن اكوردنج النيرف اهو. يعني مثلا في حادث سيادة مش اذا كومنز، لو حصل في اللامبر ريشو، اللامبر ريشو هيطالع
عامل على الروس وساتيك الاقي ديستريبيوشن على الباك بتاع الجلوتيال وعلى السايد واللاترال اسفل والفوت لغايه اللاترال اسفل لغايه الفوت along الديستريبيوشن بتاع نيرف معين. ده اعرف ان ده راديكولار بين، اعرف ان ده لاترال بروتروجن للنيوكليوس بالبوزس، اعرف افكشن لنيرف روت مش سباينال كورد. يوجوالي في اللمبر ريجون الديسك يوجوالي ما بين ال 4 وال 5 أو ال 5 وإس 1. This is the common site for disc prolapse. Disc prolapse. The commonest is the lumbar region. وفي اللمبر region the commonest ما بين 4 و5 أو 5 و1. هنا هو مفيش سباينال كورد أصلا. لأن السباينال كورد بينتهي عند اللور بوردر اوف L1 أو ما بين الليفل ما بين L1 و L2. فمفيش سباينال كورد، في الكودا إكواينا. ودي عبارة عن نيرف روتس، نيرف لمبر وبعدها السكرة والكوكسجين. فعشان كده الديسك في اللمبر ريجون مش عمره ما هيضغط على السباينال كورد، لازم هيضغط على روت فاليو. عشان كده السياتيكا الاقي بين في الظهر رادياتنج لواحد من اللور ليمب، ده سياتيكا نتيجة ديسك برولابس affecting the roots of الكودا إكواينا. لكن لو في ديسك مثلا في السيرفايكال ريجن وسنترال هيضغط على مين؟ على السباينال كورد وحسب مكانه. يعني في الثوراسيك ريجن لو في ديسك يعمل لي بارابليجيا على طول، يعمل لي بارابليجيا وابر موتور نيورو ليجن، ولا في بوست بابليسكس لاين. مش خدتوا النيورو؟ لو ضغط على الكورتيكو سباينال فايبرز هيديني ابر موتور نيورون تحتيه، وكل المانيفستيشن بتاع ابر موتور نيورون. ثانيا هيديني ليفل يعني ايه؟ لانه هيضرب السباينال كود مثلا عنده ثوراسيك 10، فثوراسيك 10 السنسيشن راح، بلاقي في باند بنسيت الحرام امبلاكس ده ثوراسيك 10 فيما تحتيها، الاقي العين مش حاسس لغايه الامبلاكس وبعد كده حاسس. يبقى في سنسوري ليفل، سنسوري ليفل ده هو وتحتيه ابر موتور نيورو ليجن، معناها كور ليجن. معناها والله ما انتوا فاهمين يعني، بس انتوا فاهمين حاجه واحده بس، انكم تتكلموا وتضحكوا وتضيعوا المحاضره. This is an important انتوا جايين اصلا ناويين عليه. لكن تعرفوا ان في ابر موتور نيورو ليجن ومعاه ليفل، اعرف ان ده سباينال كورد ليجن على طول 100% طالما في ليفل يعني السنسيشن. ما هو لما هو مش معقول هيضرب عند مثلا ثوراسيك 10 وهلاقي مثلا الاريا سبلاي بثوراسيك 9 فالسنسيشن راحت، عمرها ما هتروح لان ضربه من تحت. فالسنسيشن هيجي من تحت كل نص لغايه عند 10 الاقي بعديه في سنسيشن، اعرف ان في ليفل معناها سباينال كورد ليجن، معناها سباينال كورد ليجن، معناها سباينال كورد ليجن. ولذلك من ضمن العلامات السيئه في العين اللي عنده ديسك برولابس ان يديني ثوراسيك بين، يعني عنده ديسك برولابس واللي اول ما ظهر الالم ثوراسيك بين. ثوراسيك بين مع ديسك برولابس معناها مين اللي هيبقى ضرب؟ السباينال كورد. معناها هلاقي مين؟ بارابليجيا، معناها هلاقي سنسوري ليفل، معناها هلاقي مصيبه. ولذلك من ضمن العلامات السيئه في السياتيكا او مش السياتيكا، في البين نتيجه الفرتبرال كولان ليجن الثوراسيك بين. يعني اللمبر بين عادي، ما الديسك هنا يعني
فيهاش، لكن الديسك مش مشهور في الثوراسيك ريجن. معناها ان يجي في الثوراسيك ريجن معناها ان في تروما قويه كسرت، او في تيومر عمل ميتاسيسز في الثوراسيك ريجن وعمل كولابس للفرتبرا وحصل بروتوجن لده وضغطت على السباينال كورد. عشان كده الثوراسيك بين از ا باد سيمبتوم. والله ما انتوا فاهمين، لا سيمبتوم ولا ساين ولا ثوراسيك ولا لامبر. فاهمين حاجه؟ لو واحد جاب ظهره والظهر بيوجعني اتصل فيه، انا عارف ان ظهره بيوجع، ما دي لو نفس حاجه ديسك يعني مفيش حاجه خطيره يعني. قلت له الناس كلها ظهرها بتوجعها. انما لو واحد جه قال لي لا ده من الحته اللي فوق ده وجع جامد والتنبيه في رجليه التنبيه ده، لا الموضوع عنصر، ده مش مكان ديسك. ايه اللي خليه يحس بالالم؟ يبقى فيه مصيبه وراها. ما هي المصيبه اللي وراها؟ ممكن يكون تيومر ميتاسيس، او العيان ده اصلا خد له خبط اتوبيس فكسر الثوراسيك، فعشان كده حصل كومبريشن على سباينال كورد. دايما تلاقي مع مصيبه ولا انتوا فاهمين مصيبه ولا انتوا فاهمين ثوراسيك ولا فيرتبرال ولا فاهمين حاجه؟ تمام. طيب ناخد الكومنس. انا عندي الكومنس ما بين ال4 ال5 ال4 تحت ال4 ال5 وما بين S1 يعني هنا الديسك ما بين ال5 S1 هي الديسك هنا اهو ما بين 3 ما بين 4 و5. These are the common size of discal collapse. مفيش فايدة برضه بتتحكم. ستيل وستيل انا حضرته. معلش يعني ايه؟ انت كله هيجي على دماغك. sooner or later. مش هيجي على دماغنا. السباينال نيرف في المنطقة دي، السباينال نيرف بيطلع فوق الفرتبرا بتاعتك. يعني ال5 هنا اهو. السباينال نيرف بتاع ال5. ال5 ما بين فوق S1 ولذلك لو حصل ديسك برولابس ما بين 4 و5 هيضرب مين؟ ال5. والله لازم تعرفوا، غصب عنكم لازم تعرفوه. لان هيجي عيان مش عارف فتره سنه مش عارف ايه ديسك برولابس radiological examination show that this can be L4 و L5. Which of the following should be the most probably affected? L5 L4 S1 S2 L5. L5 او يجي لك مش كده، يقول لك عيان خده عنده ديسك برولابس والاكزامينيشن شوز there is foot drop. L5 ده هو المسؤول عن الدورسي فليكشن اوف ذا فوت. انا عندي الفوت بتاعتي اهي، لو رفعت مش رجلي لفوق بيسموه دورسي فليكشن، لو نزلته لتحت بلانتر فليكشن. الدورسي فليكشن ب L5، البلانتر فليكشن ب S1. لو الدورسي فليكشن راح الرجل هتيجي واقعه، لان مفيش دورسي فليكشن تقع بالجرافيتي وتعمل فوت دروب. وزي ما لك عيان عنده ديسك مش عارف ايه واس في اللامبر ريجن اون اكزامينشن ذير از فوت دروب. وش ذا فولوينج جروت فاليوز موست ابليكد L5 L4 L3 L5.
لان الخمسه والمسؤول عن دورس فليكشن حصل فوت دروب يبقى ده ضاع. انما البلانتر فليكشن بالاس واحد. بلانتر فليكشن. الكلام ده يا جماعه مش بقوله كده اهو، الكلام ده وراه كيسز موجوده. الخمسه والاربعه اس واحد ده دورس فليكشن، ده بلانتر فليكشن، عشان لازم ايه تعرفوه. طيب في حاجه بص الاقي ايه؟ وخاصه في الالدري الاقي ده الفرتبرال كولم اهو. ابص الاقي في فرتبرا طلعت من مكانها لقدام شويه وشالت معاها بقيه الفرتبرال كولم اللي فوقيها، والفرتبرا اللي تحتيها اهي في مكانها الطبيعي. يعني في الفرتبرا طلعت لقدام شويه، اتزحلقت لقدام وشالت معاها بقيه الفرتبرا. هذه الحاجه دهية بيسموها spondylolysis which is very common على فكره. لو عملت اشعه للعيان انت عنده spondylolysis طز، ده ديجنراتيف تشينج بتحصل، وخاصه في الديسك اللي موجود والفرتبرا الموجوده فيه بيبقى فيها الليجامنت كمان تبقى لاكسد بالالدري بتزق، وزيك ما فيش واحد كبير في السن وعملت له لما تلاقي عنده سبونديلولايسيس وهو مش شاكيش من حاجه، او لو اشتكى من حاجه ما فيش ديسك كلها سبونديلولايسيس، الفرتبرا اتحركت لقدام فزقت على النيرف روتس، عملت لي نيك بين والم بيروح على الكتف وتعمل له اشعه لك لا ما عنديش ديسك، لكن عندي سبونديلولايسيس ده في الاشعه دي انديكيت ان ايه؟ ان في فيرتبرا قدام. شكرا. تعالى طلعوني بعينين.